on considère le système suivant. Première équation 2x moins y égale 5. Deuxième équation 3x moins 2y égale 0. Petit a, est-ce que le couple 4-3 est solution du système? Petit b, résoudre le système. Petit c, c'est un problème. 2 stylos coûtent 5 dirhams de plus qu'un cahier et le prix de 3 stylos est égal au prix de 2 cahiers. La question est déterminer le prix d'un cahier et le prix d'un stylo. السؤال الأول قال لك هل الزوج 4-3 هو حل للنظمة؟ نبداو بالسؤال الأول. باش نتأكدوا واش 4-3 الزوج لو كوبل اي سوليسيون دو سيستيم، اش غادي نديرو؟ غادي نعوضوا في المعادلة الأولى، غادي نحيدو اكس. اكس 4-3 راه الأول هو اكس والثاني هو ايكغيك. إذا غادي نحيدو اكس نردو في بلاصتو 4 ونحيدو ايكغيك نردو في بلاصتو 3، غنشوفوا واش نوصلوا ل5. عاوتاني غادي نجيو للمعادلة الثانية. On va remplacer x par 4 et y par 3 et on va voir si on va obtenir 0. إلا لقينا المعادلة الأولى عوضنا ولقينا 5، وفي المعادلة الثانية عوضنا ولقينا 0، غادي نقولوا بأن لو كوبل 4-3 اي سوليسيون دو سيستيم. إلا ما لقيناش هاد الزوج، يعني هاد لو كوبل فيريفي لي دو ايكواسيون اونسومبل، راه نقولوا بأن ني با سوليسيون دو سيستيم. إذا غادي نديرو التعويض. غادي نحيدو اكس نديرو في بلاصتو 4، اذا 2 اكس غادي نحيدو اكس نديرو في بلاصتو 4، اذا 2 فوا 4 موان ايكغيك نديرو في بلاصتو 3، اذا موان 3. 2 فوا 4 هي 8 موان 3 ايكالا كومبيان 5. لاحظوا جيدا عندنا 5، ولكن راه بقات لينا المعادله الثانيه. خصنا نعوضوا في المعادله الثانيه نشوفوا واش نلقاو صفر. اذا 3 فوا اكس، قلنا اكس ايكالا 4 موان 2 fois y égale à combien? 3. 3 fois 4 égale à 12. 2 fois 3 c'est 6. 12 moins 6 égale à 6. لاحظوا جيدا واش عندنا 6 في المعادلة الثانية في الطرف الأيمن؟ لا، راه 6 تخالف الصفر. إذا هاد لو كوبل 4-3 ne vérifie pas la deuxième équation. بصح le couple vérifie la première équation mais ne vérifie pas la deuxième équation. La première équation c'est bien, la deuxième équation non. إذا غادي نقولوا هاد الزوج لا يحقق، ليس حلا للنظمة. راه بغيناه واش النظمة كاملة، يعني المعادلتين بجوج هو حل ديال المعادلة الأولى وليس بحل. هاد لو كوبل ليس حلا للمعادلة الثانية. إذا نستنتج أن هاد لو كوبل ني با اون سوليسيون دو سيستيم. لو كوبل تقول لو كوبل 4-3 معذرة ني با اون سوليسيون دو سيستيم. Résoudre le système 2x moins y égale 5, 3x moins 2y égale 0. بغينا نحلو هاد النظمة. واش بغيتو نحلو هاد النظمة باستخدام طريقة التعويض par substitution ou par combinaison linéaire أو عن طريقة باستخدام طريقة التأليفة الخطية؟ يلا ديروا بطريقه التعويض. بغيتوا التعويض ندير لكم التعويض، ولكن انا كنصحكم ديروا بطريقه التاليفه الخطيه. لان علاش؟ الا كان مثلا عندكم هاد المجاهيل اكس و ايكغيك مضروبين في اعداد، الا بغيتوا ديروا الطريقه ديال التعويض غيكون عندكم مشكل، كنكون عندكم اعداد كسريه. دابا هكذا غنديروا الطريقه ديال التعويض. اذا غنشوفوا اش من معادله غنستعملوا باش نعبروا على مجهول بدلاله المجهول الاخر. كاين بان ليا نستعملوا المعادله الاولى لان فيها ايكغيك ما مضروبش في واحد
مضروب في العدد. اذا غنقولوا غنديروا إيكغيك بدلالة إكس. إذا هاد إيكغيك أنا غادي نردو للطرف الأيمن غتولي إيكغيك، بمعنى غنديرو دو إكس غادي نجيبو هاديك 5 للطرف الأيسر غتولي ناقص 5، وناقص إيكغيك نردها للطرف الأيمن غتبدل الإشارة تولي إيكغيك. جيد. إذا 3 إكس موان دو إيكغيك إيكال 0. لاحظوا جيدا راني عبرت في المعادلة الأولى عبرت على إيكغيك بدلالة إكس. إذا اش غادي ندير؟ غادي نعوض في المعادلة الثانية، غادي نحيد إيكغيك ندير في بلاصتو اش غادي ندير؟ غادي ندير دو إكس موان 5، التعبير دو إكس موان 5. إذا دو إيكغيك إيكال دو إكس موان 5. المعادلة الثانية غادي نحيد إيكغيك ندير في بلاصتو دو إكس موان 5. ألوغ موان دو فاكتور دو إكس موان 5 إيكال 0. إذا بكل بساطة Y إيكال 2x moins 5. 3x عندك moins de facteur 2x moins 5. On va développer moins 2 fois 2x c'est moins 4x. moins 2 fois moins 5 c'est plus 10. عدد سالي في عدد سالي كيعطينا عدد موجب. إذا Y égale première équation 2x moins 5. Deuxième équation 3x moins 4x c'est moins x. وهاد 10 نردوها للطرف الايمن غتعطينا غنبدلو الاشاره تولي ناقص 10. اذا الوغ y ايكال 2x موان 5 موان x ايكال موان 10. اذا حنا كنقلبوا على x اذا خصنا نضربو في ناقص 1. اذا x كتساوي 10. اذا y دابا نعوضوا x في المعادله الاولى بالعدد 10. اذا 2 في x اللي هي غنعوضوا ب 10 ناقص 5 و x شحال كتساوي 10. إذا بكل بساطة أن y كتساوي 2 فوا 10 هي 20 20 موان 5 هي 15 و x كتساوي 10. إذا لقينا بأن x كتساوي 10 و y كتساوي 15. إذا دونك لا سوليسيون دو سو سيستيم اي لو كوبل 10 15. إلا بغيتو تأكدوا غادي تجيو تعوضوا في المعادلة الأولى غتعوضوا x ب 10 و y ب 15 غتشوفوا واش تلقاو 5. إذا 2 فوا 10 هي 20 y هي 15. 20 موان 15 إيكال 5 هي اللي عندنا في المعادلة الأولى. غنعوضوا في المعادلة الثانية 3x يعني 3 فوا 10 هي 30 موان 2 فوا 15 هي 30. 30 موان 30 إيكال 0 النيت هي. إذا هاد الزوج 10 15 كيحقق لنا المعادلتين معا. إذا هاد لو كوبل اللي لقينا صحيح 100%. دابا غندوزو للمسألة. قال لك 2 stylos coûtent 5 dirhams de plus qu'un cahier et le prix de 3 stylos est égal au prix de 2 cahiers. Déterminez le prix d'un cahier et le prix d'un stylo. دابا غادي نحلو هاد المسألة باستخدام نظمة. شنو هما المجاهيل هنايا؟ هو لو بري دان كايي و لو بري دان ستيلو. حنا مثلا غنقولوا سوا اكس لو بري دان كايي y لو بري دان ستيلو. حسب المسألة قال لك 2 ستيلو باش مثلنا ستيلو مثلناه بإيكغيك. إذا 2 فوا إيكغيك هي إيكغيك كوت 5 درهم دو بلوس كان كايي. راه الثمن ديال ستيلو مثلناه بإيكغيك. إذا 2 إيكغيك كوت يعني كتساوي 5 درهم دو بلوس كان كايي. إذا الثمن ديال كايي زائد 5 درهم والكايي باش مثلناه غير انسو الكايي. إذا إكس بلس 5. إذا 2 إيكغيك إيكال إكس بلس 5. لاحظوا جيدا. نشوفوا دابا لو بري دو 3 ستيلو مثلنا ستيلو بإيكغيك. إذا 3 إيكغيك égal au prix de 3 au prix de 2 cahiers يعني 2 cahiers ومثلنا كايي بإكس. إذا 3 إيكغيك كتساوي لينا 2 إكس. جيد. إذا الحل ديال هذه المسألة هي حل نظمة 2 إيكغيك إيكال إكس بلس 5 المعادلة الأولى. المعادلة الثانية 3 إيكغيك إيكال 2 إكس. ولكن لاحظوا واحد القضية. إلا ردينا هاد إكس للطرف الأيسر غتولي لنا موان إكس. إذا 2 إيكغيك موان إكس إيكال غتبقى لينا 5 في الطرف الأيمن. وهاد 2 إكس غنردوها للطرف الأيسر غتولي موان 2 إكس إيكال 0.
اذا لاحظوا جيدا، في الاغلب في الامتحانات الجهويه كيعطيو لكم مثلا واحد النظمه تحلوها، ومن بعد كيعطيكم مساله عندها علاقه مباشره مع النظمه، غادي تستنتج من هذيك المساله بان حل المساله هي حل النظمه السابقه. ولكن لاحظوا جيدا، هذه المعادله دو y موان x ايكال 5 واش هي نفس المعادله اللي كاينه في هذه النظمه؟ هي نفس المعادله اللي كاينه في النظمه اللي حلينا، راه ماشي بحال بحال. هنا عندنا دو y، هنا عندنا دو x، هنا عندنا موان x، هنا عندنا موان y، اذا ماشي بحال بحال. حتى في المعادله الثانيه هادشي مقلوب. علاش مقلوب؟ انا درتها لكم بالعالي لان حتى في الامتحانات الجهويه كيعطيكم بعض المرات، حيت دابا مني غادي تعطي المجاهيل بور ديزينيي لي زانكونو، خصك تشوف الاعداد اللي مضروب في اكس فاش مضروب في جوج دو ستيلو. اذا هاد لو ستيلو خص غنعطي له اكس، غنعطي اكس للستيلو. دو ستيلو يعني دو في واحد الحاجه، دو في المجهول. اذا المجهول عندي هنا جوج اكس، اذا نمشي نشوف ستيلو، اذا نعطي له اكس. اذا انا ندير اكس للستيلو إيكغيك الكايي، إذا هنا غادي يكون عندي 2 إكس إيكال 5 بلس إيكغيك، أن كايي هو إيكغيك. جيد. هنايا لو بري دو 3 ستيلو، ونا ستيلو هو إكس، إذا 3 إكس إيكال 2 كايي، إذا 2 إيكغيك. إذا فوالا غادي يكون عندكم نفس المعادلات. إلا رديتي هاد إيكغيك للطرف الأيسر غتولي موان إيكغيك، إذا 2 إكس موان إيكغيك إيكال 5، 3x moins 2y égale 0. إذا في الطريقة ديال اختيار المجهولين حضروا راسكم. إذا على بركة الله شوا دي دو زانكوني، أنا غادي نعطي x لو ستيلو، سوا x لو بري دان ستيلو، ليكن x ثمن القلم، y ثمن الدفتر. دو ستيلو كوت 5 درهم دو بلوس كان كايي. دو ستيلو يعني هي جوج في x اللي هي جوج x، كوت هي تساوي 5 دراهم زايدة على الثمن ديال الدفتر، يعني 5 زائد ماذا؟ الكايي هو إكس، 1 إكس. إذا 2 إكس إيكال، باردون، لو كايي قلنا إيكغيك. لو بري دو 3 ستيلو، 3 ستيلو هي 3 إكس إيكال أو بري 2، يعني يساوي الثمن ديال جوج ديال الدفاتر اللي هي جوج إيكغيك. بكل بساطة 3 إكس إيكال 2 إيكغيك. إذا بالتالي لا ميز اون سيستيم ديكواسيون، يعني صياغة نظمة المعادلات أو معادلتين. النظمة هي 2x إيكال y بلس 5. لا دوزيام إيكواسيون 3x إيكال 2y. إذا الحل هذه المسألة هي حل ديال هذه النظمة اللي هي نيت النظمة اللي حلينا في الأول. إذا 2x égale y plus 5, deuxième équation 3x égale 2y, c'est-à-dire غادي نردو هاد y للطرف الأيسر، إذا 2x moins y égale 5، وهاديك moins 2y نردوها للطرف الأيسر غتولي moins 2y، إذا 0. إذا بكل بساطة كما تلاحظون هذه النظمة هي نفس النظمة اللي حلينا في السؤال الأول. D'après la première question, la solution de ce système est le couple. حسب السؤال الأول حل هذه النظمة هو الزوج اللي لقينا 10 15. إذا vérification du résultat. دابا غادي نتأكدوا، غادي نديروا التأكد. هاد إكس كيمثل لو ستيلو، غنقولوا دو ستيلو كوت 2 اكس نورمالمون، و اكس شحال كيساوي؟ كيساوي 10. هذا راه اكس وهذا ايكغيك. اذا 2 فوا 10 كتعطينا 20، سيتادير 2 فوا 10 هاد جوج في 10 راه هو الثمن ديال لو كايي. راه 2 فوا 10 هاد 20 هي 15 زائد 5، و15 هو الثمن ديال لو كايي اللي هو ايكغيك زائد 5. Alors, 2 stylos coûtent 5 dirhams de plus qu'un cahier. راه بينا بأن الثمن ديال 2 ستيلو هو الثمن ديال الدفتر زائد 5 دراهم. جيد. y plus 5. راه بينا المعادلة الأولى 2x égale y plus 5. Le prix de 3 stylos est 3 fois 10 égale 30. إذن le prix de 2 cahiers est دابا غادي نبينوا المعادله الثانيه. 3 اكس غنعوضوا اكس ب 10 هي 3 في 10 تساوي 30. عاوتاني 2 y غادي نعوضوا y
ب 15 2 fois 15 يعني le prix de 2 cahiers c'est 30. لاحظوا جيدا le prix de 3 stylos égale le prix de 2 cahiers. إذن alors le prix de 3 stylos est égal au prix de 2 cahiers. إذن ثمن 3 أقلام يساوي ثمن دفترين. وفي التالي غادي نقول دونك لو بري دان ستيلو اي 10 درهم. راه هاد 10 هاد اكس راه كيمثل الثمن ديال ان ستيلو لو بري دان ستيلو اي ايغريك اي لو بري دان كاي. اذا لو بري دان ستيلو اي 10 درهم اي لو بري دان كاي اي 15 درهم.